لاجئ سوري تحدى أمواج البحر العاتية وسبح لحوالي 7 ساعات متواصلة محاولا أن يحقق حلمه. لم يكن هذا الحلم هو السعي للحصول على كأس في مسابقة عالمية أو البحث عن الشهرة والمجد، وإنما كان البحث عن حياة أفضل. أرحب بضيفي من السويد عامر. أهلا بك عامر. أنت بالأساس سباح، ولكن هل قمت بالسباحة لساعات متواصلة من قبل؟ أهلا وسهلا. نعم، خضت هذه التجربة في بيروت لمدة 4 ساعات تقريبا بهدف تدريب يعني. طيب، يعني ربما لنضع المشاهدين في الصورة وربما لديهم فضول ليعرفوا تفاصيل أكثر عن هذه الخطة أو الرحلة التي قمت بها. من أين بدأت؟ من أين جاءت الفكرة أصلا؟ فيك تقولي قصة الرحمة إنه جربت كل شيء طرق إنه أطلع على أوروبا فيها من حوالي 3 سنين وأنا عم جرب. صحت لي بس طريقة واحدة، هي عن طريق الفيزا، واخذت الفيزا بس السفاره صراحه عملت لي كانسل، يعني ما فيك انك تطلع بسبب تعرفي صار في امور كثير صعبه باوروبا. يعني كان من الصعب ان تسافر الى اوروبا بشكل شرعي. بالضبط. ومن اين بدات محطه الرحله هذه؟ يعني بدات من بيروت؟ من بيروت ضليت تقريبا 3 شهور اتدرب، حوالي 2.5 يعني اتدرب، بس بقيت بيروت 3 شهور و20 يوم تقريبا. بعدين طلعت على تركيا. كنت مواعد هنيك رفقاتي تعرفت عليهم على الفيسبوك، هن 2، واحد من دير الزور وواحد من حلب، فاخذتهم معي من تركيا. ضلينا حوالي 30 ساعه تركيا بس مو اكثر يعني. وبطريقنا للرحله تعرفنا على عالم، يعني فيك تقولي كانوا بدهم يعملوا نفس الخطوه تبعي بس عن طريق بلم صغير. وكانت ماسكتهم الشرطه التركيه ومحاولين كذا مره، فعلقانين بالغابه وتعرفت عليهم بقلب الغابه. يعني هي قصه طويله شوي اذا بدي احكي لك اياها بالتفصيل. وكيف عرفت الطريق؟ يعني هل هذه هي المره الاولى التي تذهب فيها الى تركيا؟ اول مره بحياتي بدوس الاراضي التركيه. وكان في شيء اسمه GPS، يعني الحمد لله ما حدا بضيع. اذا كنت حاطط خريطه قبل ما اطلع اكيد ما حضيع. أنت ورفاق كنتم ضمن مجموعة قررت السفر بحرا إلى أوروبا. نقطة الالتقاء كانت في تركيا، ثم بدأت الرحلة. كم كان العدد بعد الالتقاء بأناس آخرين؟ 8 نحن. وكلكم كان الهدف هو الوصول إلى اليونان؟ مبدئيا أول خطوة لليونان. طيب، أخبرني أكثر تفاصيل عن يعني رحلة السباحة. ماذا مثلا الملابس التي كنتم ترتدونها؟ هو المفروض كان نلبس لباس الغواصين عشان إذا كانت المي باردة. هو كانت المي باردة شوي، فبس صراحة كانت أسعار كثير غالية بتركيا، حوالي يعني 150 يورو إذا بس بدي ألبس أواعي سباحة. فصراحة قررنا إنه نطلع بشورت مثل ما بنسبح بالمسبح، يعني آسف للتعبير، بس هذا الشيء اللي حسنا عليه، أكثر من هيك ما بنحسن. وطبعا عامل حسابي أنا بشغلات مثل شغلات طبية وصحية، يعني تمر وزنجبيل وعسل، هدول الأمور أخذتهم معي بشكل كثير كبير مشان ما انقطع أو جوع، طبعا بالإضافة للمي. يعني هل كانت معكم حقائب تحملونها بها هذه المؤن لنقل الأغذية أو المشروبات التي ستشربونها؟ وماذا عن الأوراق الثبوتية؟ يعني أي أوراق لديكم كانت أيضا في الحقيبة؟ أنا كان معي شنطاية صغيرة هي بيقولوا ووتر بروف، يعني ضد المي، فحاطط فيها كل أغراضي وحتى تليفوني، ورابط كنت على خصري وعلى إيدي بيسموها ربطة الإيد، هي تبع بحطوا السماعات عليها وبيرقدوا تبع الرياضيين، يعني حاط فيها تمر مشان إذا لا سمح الله جعت وتعرضت يعني لجوع كثير كثير بالبحر أو لمشكلة، فيكون في شيء عندي أتغذى منه، يعني ما نموت من الجوع أو نموت من العطش. فكل شخص كان حامل تقريبا حوالي يعني 2 كيلو أو كيلو ونص. في اللي كانوا معنا، يعني الشباب اللي كانوا معنا اللي ما كنا متوعدين إياهم أبدا، لقيناهم بالصدفة طريق الغابة، كانوا قاعدين معهم أغراض كثير صراحة عن طريق دولاب، يعني ربطوهم بدولاب وسحبوهم معهم. طيب، أخبرني، يعني أنتم كنتم تسبحون لساعات متواصلة، متى كنتم تقررون الوقوف مثلا للتزود ببعض الطعام أو الشرب بعض المياه؟
لما نحس حالنا انه كانت المي او الجو منيح بخرج انه نحسن نوقف ناكل او نشرب اذا جعنا طبعا، فاكيد رح نوقف كنا. بس بما انه كان تفكيرنا مشوش جدا، يعني كل واحد بهدف الوصول انه يوصل بس على الصخره يتمسك يعني باي شيء، لانه اكيد ما حيجي على بالك تاكلي او تجوعي. عرفتي كيف؟ انه تعطشي ما اختلفنا اكيد هذا الشيء، بس مرقوا منا احنا سفينتين، يعني واحده بتذكر ما كثير مزبوط انه في عالم من هولندا صاروا يقولوا انه نحن من هولندا ما لنا شرطه. أم يعني في عالم زتونا مي، يعني بس ما حسوا يساعدونا وطلعونا على البورد. هذا خطر لهم لانه فيها غرامه ماليه، لانه نحن بين الحدود التركيه وبين الحدود اليونانيه. هذا حكي بعد 3 ساعات تقريبا. طيب يعني أنتم تسبحون لساعات طويلة، ألم تشعروا بالإنهاك بالتعب؟ طبعا طبعا، انا حسيت حالي يعني اكثر من مره انه خلص، يعني انه خلص اخر نفس هذا يعني. وخصوصي لما يطلع الموج، طلع الموج علينا تقريبا الساعه 1 الظهر، فطلع موج كثير قوي ويرجعنا لورا بدل ما يدفشنا لقدام. وبكل موجه احس حالي انه خلص هذا اخر نفس الي. وطبعا مو كلياتنا استجنا هذا الشيء، يعني انا ورفقاتي اثنين وصلنا على الجزيره، والبقايا قرروا انه يوقفوا. بدأتم في أي ساعة السباحة؟ الصباح؟ تقريبا 10 الصبح، 10 و5، 10 إلى 5 هيك شيء. ألم يكن هناك أي من قوات الشرطة التركية التي كان يمكن أن يعني تجدكم هناك؟ بلى، هو صراحة كانوا عم يلحقونا الشرطة، كانوا عم يلحقونا أو شايفيننا يعني كنا انمسكنا، إنه وقت كنا نايمين بالليل اجوا لعنا، يعني مرقوا من فوقنا، بس الحمد لله الله هيك نفذنا وما شافونا. ولكن الوجهة يعني كيف عرفت الجهة التي ستصل إليها؟ هل كان معك ما يشبه البوصلة مثلا؟ طبعا، وغير هيك جزيرة مبينة من بعيد، يعني هي بمسافة تقريبا 4 كيلو 5 كيلو متر تقريبا، هي بعيدة علينا. طيب ما هي خطوتك القادمة يا عامر؟ أنت الآن مستقر في السويد. هلا الحمد لله بلشنا ندرس اللغة السويدية، لأنه هون بأوروبا إذا ما كنت تتعلمي اللغة البلد اللي قاعدة فيها ما فيك تعيشي ولا تشتغلي ولا تدرسي ولا تسوي شيء. فهي أول خطوة أي واحد لازم يسويها، يعني شيء طبيعي. لازم أول شيء نتعلم اللغة، بعدين إن شاء الله نمشي خطوة خطوة بالمستقبل. شكرا لك عامر، نتمنى لك التوفيق، وربما يعني نتعرف على أخبارك عندما تصبح سباح مشهور إن شاء الله.